عندك سمك ايه يا باشا؟ اهو ايه رايك نجيب لك سمك من هنا؟ ماشي اللي انت عايزه يا باشا. مش ماشي، انا انت مش عايز حاجه، حر والله والله العظيم ما عايز حاجه. يا بس باشا. هو انت يعني حر، انت حر براحتك. اللي انت عايزه ماشي. هجيبه لك. كام كيلو؟ لا ما راح الكيلو بكام؟ كيلو ب 80. كيلو ب 80. هجيب لك كام؟ انا مش متكلم والله في ديت، عادي بتاع. خلاص 2 كيلو ونص عشان يبقى 200. ماشي صح كده؟ يبقى 2 كيلو ونص سمك. هو اول 200 جنيه معانا. انت تعرف انت عشان متابعني كسبت 1000، لكن لو ما كنتش تعرفني كنت هتبقى 500 يعني. اشوفكم طبعا اهو يعني انت عشان عارفني انا ضربتهم في 2 عشان انا عارف. كيلو ونص اهو. يبقى ده اول حاجه معانا اهو. ده 2 كيلو ونص سمك. ماشي يا اجيب باشا. لك في شنطه ثانيه اهو. استاذ احمد، يا استاذ، انت اول مره يعني تشارك في برنامج كده اول مره اتصور خالص بصراحه ولا اتكلم. ده يا عم عادي بس يا عم.